اليوم بألمانيا الجو حلو، الشمس طالعة ودرجة الحرارة 29، لهيج حبيت اطلع رحلة واخذكم معاي. جاهزين؟ خلونا نروح. جهزت اغراضي والسيارة وصار وقت نطلع. الطريق كان كثير حلو لانه المانيا بالصيف تحسها كانها سويسرا. هاي شوية لقطات من الطريق، رحلتي راح تطول تقريبا ساعتين. يا اخوان السرعة بالطريق ما حلوة، لهيج التزموا بالقوانين، مو مشان شي، مشان صحتكم ومشان الجيبة. وصلت البيت اللي رايح عليه والاستقبال كان كثير حلو ومميز، بس للاسف ما قدرت اصوركم بالاستقبال لانه تعرفوا ناس فوتها ببعضها وما لحقت اصور شيء. قعدنا شوي على البلكون والاطلالة كانت روعة. بعدين بعد كم ساعة طلعنا بالسيارة حتى فرجينا الاراضي تبعهم. Hier ist ja wie Syrien. Wieso? Wirklich, ja, bei uns in Syrien ist das gleich so. يا اخوان لا حدا يحكي على المانيتي، لسه ما احكي زيادة، انا الماني ما صار لي كثير بالمانيا. شوفوا يا اخوان، جايين هنا على اخرة الجبل، عم تفرجيني هاي الارض اللي موجودين فيها، هاي الارض الهم، وبعدهم ارض بالطرف الثاني، وبيتهم اللي فرجيتكم اياه بالاول كان بالطرف الثاني من الجبل. قسم خاص براس الجبل، على حسب الكلام دفعوا عليه مليارات لحتى الناس تروح تتعلم شلون تعتني بالبيئة ويتعلمون البيطرة. بعدين يجينا على مزرعة بقر، خذينا شوية بطاطا وعسل وشوية حبشكلات. الشيء الغريب بالموضوع انه ما في ولا واحد بالمكان. طيب لمين راح ندفع حق الغراض؟ ما تاكلوا هم، هين معتمدين على الثقة وبس. Mein größter Wert ist Vertrauen. تاخذ اغراضك وكل شيء مكتوب سعره، تحسب لحالك وتحط بالصندوق المصاري. يعني يا اخوان هنا تحسون حالكم فعلا مثلها مثل سويسرا، كل شيء لازم تسويه لحالك ومعتمدين على الثقة، يعني تدفع ولا ما تدفع هاي الشغلة ترجع لك مثل ما حكيت لكم من شوي. والله شيء حلو صراحة. ايش رايكم؟ لازم تجربوه انتم هيك شيء مو؟ خلصنا شغلنا هين وهسه راجعين للبيت، بس يا حسركم بعد كل هاللفة هاي ايش لازم نساوي؟ ايوه يا عيني عليك، لازم نروح ناكل. فلهيك هيك رحنا على مطعم الماني وكانت القعدة عنده رايقة جدا. انا طلبت بيتزا بطون السمك ومعها كولا. يلا تفضلوا تعالوا ناكل. بعد ما خلصنا يا اخوان رجعنا للبيت وشربنا شاي، بس للاسف ما قدرت اصور لكم اياها لانه حديث يجيب حديث ورايحين وجايين، فما قدرت اصور الاشياء كلياتها. ورجعت للبيت بالليل، يعني حتى تصويري بالليل ما حلو. فلهين وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا تحطوا لنا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل شيء جديد. هذا كان فيديو اليوم، انا عبدو الديلي، اشوفكم بالفيديو اللي جاي. سلام يا اخوان، لا تنسوا تكتبوا لي بالتعليقات الاماكن اللي حابين انه انا ازورها واسوي لكم فيديوهات عنها.